يعني هسه حتى ما تعرف تقولها. ترى. هذا انا الهجوم وين والله لو نروح؟ يلعب ما اعرف، يعني كله. وين نروح 4-1 وين لعبة فرنسا شلون؟ وخلينا نسمع، خلينا مجال ايه. بويا خلينا نسمع، ايش بيك؟ ايش تمزق انت؟ تجيب هسه انت ايش تسوي؟ شو تسوي؟ شو راح تسوي؟ شنو؟ ها؟ شو راح تسوي؟ فهمنا شو راح تسوي؟ بس فهمنا شو راح تسوي، شنو؟ ها؟ ما اعرف. شو راح تسوي؟ هاي شلون هاي؟ شلون سويتها؟ ها؟ ما تقول شلون سويتها؟ شنو هالحكي هذا؟ روح. وتقدم خلف ريال.